هو تحلوين يعني ماشي. ولكن علاش سميتيه بالتحلوين؟ التحلوين راه في يعني راه في طيف. نحلي كلام. لا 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 لا، حنا المغاربه ملي تنقولوا تحلوين راه بالنسبة لنا حنا واحد الخصلة غير مرغوب فيها. c'est التحلوين راه لا لا، عفاك. Pour moi. عزيزتي، خليني نطفي. راك حليتي خرجتي زمر، خليني نطفيها دابا. راني صافي نيشت على، خليني نطفيها. التحلوين هو في طيف ما هو شبقي وما هو فسوق. هو راه واحد الخصلة اللي ما هو شبقي، c'est-à-dire lorsque une femme veut déclencher un rapport érotique تدوز للتحلوين. انت ماشي في هذا السياق، وهذاك الشيء اللي شفتيه من النساء ماشي هو هذا. انت شنو شفتي وشنو ما قدرتيش تعبري؟ هو le rapport féminin، la féminisation de la parole. انت تما ما لقيتي باش تعبريها وانت تخرجي تحلوين. Non، دابا الصوت ديال المراة من الناحية الموسيقية كي داير بالنسبة لصوت الراجل؟ رقيق. اعلى منه 8 درجات، اعلى منه 8 درجات. هي كتقول احمد، 8 درجات فوق احمد ديالو هو. بالك راه ماشي فقط رقيق، il est aigu. كنقول لك 8 les notes، واحد l'octave، naturellement هي عندها octave، ياك؟ وحنا الصوت ديالنا عندنا la fréquence basse، كنصيفطو حنا la basse. حنا المدى ديالنا بعد من المدى. شتي كل صوت رقيق وعالي المدى ديالو في البعد ما تيوصلش، ما تيمشيش، وكل صوت غليظ وقوي المدى ديالو في المسافه. شي دابا الزئير ديال الاسد، كتسمعي الاسد كيفاش كيزأر؟ وراه تيتسمع حتى 6 كيلومتر. يا كتسمع le barrissement ديال الفيلة كيديروا، يا كتسمعهم كيديروا واحد ال barrissement، ياك؟ واش هذاك راه كيمشي مسافات، كيسمعوه برجليهم، راه كيلتقطوه برجليهم، ما كيسمعوش بودنيهم. شتي كيحدث واحد الدبدبات في الارض، ملي تيتجاوبوا كيجاوبوا قطيع، واه هو واحد 10 كيلومتر ولا شحال تيسمع هذوك الدبدبات جاو الارض والتقطوهم وطلعوا للدماغ، وحتى هو تيصيفطهم من هي وكيلتقطوهم برجليهم. عندهم واحد ال coussin sensible، ملي تجي الدبدبه الصوتية من الارض كتفيبري له هذاك ال coussin في رجلو هذاك الفيل، وتيطلع ال message كيقول لهم القبيلة ديال الفيلة اللي الجهة الفلانية لقاو الماء، غنصدوا. اذا ما تقولش عاد اختي تحلوين، non، قول عندي صعوبة في اني نفعل انوثه. هي الانوثة راه نعمه خلق الله. راه ما يمكنش المراة تبدل صوتها، عندها octave، صوتها كدير طالع، ما يمكنش تحيد لها الرقه، هي رقيقه. اذا شتي التاويل ديال هذيك الرقة من عند الاخر على اساس تدق له في شي حاجة ما هياش، راه حيت هو فاسق، راه حيت هو فاسق. اما هي طبيعتها هكاك، صوتها رقيق، هي ما غنقولوش حلوين، c'est انوثه، انوثه مزيان.